الو، صباح الفل يا هندسه. بقول لك يا هندسه، بالله عليك انا كنت عايز بكره اجازه، الله يرضى عليك. عندي ظروف بس كده، عندي ظروف، عندي حوار بكره مهم، بس الله يخليك بس كده مش هينفع اجي بكره. ولا فكك يد من الهري ده والكلام الفاضي ده ياض. بكره الصبح تبقى على مكتبك، لو ما جيتش اعتبر نفسك الشهر ده كله اجازه في البيت. اعتبر نفسك الشهر ده انت اشتغلت مجانا. خلاص خلص الكلام. انت شايف كده يا هندسه؟ تمام، اللي تشوفه براحتك. يلا تمام، سلام. مع السلامه. مع السلامه. هتعمل ايه يا صاحبي؟ هعمل ايه؟ هحرق قلبه. هحرق قلبه. هندمه على اليوم اللي قال لي فيه مالكش اجازه. معاك سيجاره؟ وانت من امتى بتدخن اصلا يا اسطى؟ يا عم فكك يا عم، بدخن ولا بتنيل دلوقتي يا عم؟ هو المشهد عايز كده، بلاش غباء بقى. المشهد عايز كده. معاك سيجاره؟ اديني سيجاره. انا هندمك على اليوم اللي رفضت فيه الاجازه. انا هندمك على اليوم ده. هتعمل ايه يا صاحبي؟ اعمل اللي كان لازم اعمله من زمان، هو اللي اضطرني اني اعمل كده. ارمي السيجاره ولا لسه؟ السيجاره لسه فيها نفسين، مش هرميها. خساره خساره فيها، ارمي السيجاره. مش دي ميه معدنيه اللي حاططها قدامك دي؟ مش دي ميه معدنيه يا عم؟ وعهد الله كانت ميه معدنيه. طب الموضوع قلب جد ليه؟ الله يخرب بيت اليوم اللي شفتك فيه على الصبح، كان يوم اسود. المكان بيولع بجد بقول لك. هنعمل ايه في المصيبه دي؟ المكان بيولع. يلا بينا ياض عشان الموضوع قلب بجد.